ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ بص الدخان بص الدخان بص الدخان. تعالي نفضي نفضي عشان نوريهم ونشوف احنا كمان. ده اتحرق ايه ده؟ ايه ده؟ فشارك باظ يا كوكا. طب ده ايه ده؟ احنا طولنا عليه ولا هو اشمعنى كده دي اللي ولا محروقه اصلا؟ مع ايه؟ اشمعنى الحته دي اللي ما محروقه؟ اعرفش صح، اشمعنى دي اللي محروقه؟ ما لا كله محروق، والله كله اتحرق. ايه ده؟ فشارك باظ يا قلبي. طب هنعمل ايه؟ دي هتنزلنا نجيب لها دورة فشار اقسم بالله صح؟ اه انا عارف انا عارف. دي كانت حاطه طموحات واحلام. طب ماشي يعني، هو انا مش عارف دلوقتي اقول ان هو تجربه حلوه ولا تجربه وحشه ولا هو تجربه ايه؟ طيب ما العيب فينا، يمكن احنا اللي سيبناه كتير. ده هو دقيقتين. احنا حطيناه دقيقتين.